بدها منجار. اللي يقول لك دربك غاب قول له انت بتاكل خبط الكلاب. مهلك مهلك صميم القلب يندهلك. A few moments later. La vida es un carrusel, carrusel, carrusel. انت ست ما تربيتيش عيب. احترمي نفسك، احترمي نفسك يا ولية، احترمي نفسك يا ولية، احترمي نفسك يا ولية، احترموا نفسكم، احترموا نفسكم، احترمي نفسك. تاخد وانا ادي وسعها عدي انا قد حد ولا حد ادي. هترخص انت هتقول هرد واسمع لي كلامي وركز فيه. هلعب لوحدي والساعة سحت هاخد مساحتي وبراحتي ادي. طب سحت محت خد فوق وتحت لو جيت ورحت مش هتجيبني ولا اي. A few moments later. والله انت بتخليني يعني بتخليني دلوقتي لو معايا خنجرين اجيبهم كده وارشع واحده في قلبي وواحده في طيزي عشان استاهل، لان انا استاهل. احنا مشحومين يا حالي. لا احنا كحيانين يا حالي. كحيانين؟ ده احنا لابسين في الحيطه يا حالي. لا يا ودي على اجلح طوقك. لا خليك يا ودي علي اسمع كلامي يا حالي. يا عين يا عين معوده يا لام معود. يا دين امي كل دي تيز يا ديني. وطلعت مش انا بس اللي بقول احا، ده كل الشعب بيقول احا، بس انا اللي قلت احا والناس قاعده في مطرحها، ولما جم يقعدوني وقالوا لي عيب قلت لهم احا. A few moments later. اعمل مقلب انت لوحدك، غير صوتك وقول اطفيه صديقي ليه ودي. محمد يا سعد يا حمو يا محمد يا سعد محمد يا سعد محمد رايق. ايوه يا حمو. محمد رايق. ده انا وهي بكلنا حساباتنا مع عبود دربوك ودربكه. بس على خي يا خي. يا ترى يا محمد يا خالد. محمد يا سعد محمد سعد مات خلاص.
خلاص طيب بلاش كم. يا ماما. عمري يا ماما. يا عمته ابنك بيتكلم. يا عمته ابنك بيتكلم بنات. يا عمته قول يا حبيبي. يا كان على يا حبيبي. قول يا توب يا ابني. عايز انا معرض. لهم يا لهوي كده. يا لهوي. لا مش كده. فين الدلع؟ يا لهوي. تصورنا بقى لبس اللص ده لبس اللص محمد ابراهيم جايبه بقى. والله مين يا دي يا ابن المدناك؟ في ايه كنت مركز مع اني وزنتك. ده بقول لامك يا ابن المدناك. طبك شرموط. لا سواء ابدا يا ابن المدناك. والله يا ابو علاء عايزك تدلعني. A few moments later. كان في حالة غلبانة يا اولاد دخلت لي في الكومنتات قالت لي يا دربوك اشتري لي حساب. قمت شاري لها حساب. لا بقى عشان الناس ما تقولش عليا ان انا منوفي وما بجيبش هدايا للمتابعين بتوعي. ده اكونتي اصلا. اسكتي انت بتقولي ايه؟ هتفضحيني. بصور فيديو فهمي. طبعا زي ما انتم شايفين شحنت لها فوق 1000 جوهرة. مش خسارة فيها لله لله. ده جواهري اصلا. دي مرارتي اصلا يا جدعان. الاكونت ده انا شاريه للبنت ديت عشان البنت دي غلبانه وكانت كاتبه في الكومنتات والنبي عايزه اكونت ومش عارف ايه. بس انا قلب ايه؟ قلب رهيف. قلب خصاي. مين انت بتقول ايه؟ انت مش قلت لي هات الاكونت صور بيه الله فيديو؟ يخرب بيتك. بوظت الفيديو. انت ليه كده؟ انت ازاي كده؟ لو ما سكتيش هطردك. ولا بطول على ابيض ولا اسود ولا اكونت ولا بتنجان. لتاكيد المعلومه عشان تعرفوا ان انا راجل نزيه جبت لها كل سكنات الاسلحه. اسلحه ايه؟ يا ابني ده حساب. فعلا خيرا تعمل شرا تلقى. بص خليته حسابها في ثانيه مع ان انا اللي شاريه. يلا. ايه ده استنى ايه ده ايه شفت بالفرهده بتاعتك. ايه من ايه؟ هبطت من ايه؟ واخده انشيبيوتشك من غير محمد ابراهيم. ايه انا مش شرموطه. 400 انت شرموطه يعني. 400 جوهرة لمحمد ابراهيم. 400 جوهرة لمحمد ابراهيم. كلكم وزعلك انت كوم. انا عندي الدنيا تزعل ولا تزعل مني يوم. يلا لا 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 لا. السلام عليكم زميلي. عامل ايه يابا؟ على طلال السجارة بحد سبيد السامو. بص ايه انت شاربه سلوكس. عايز عدنا المدينة. انا بتاجر اللي انت نفسك فيه كله. في الخضرة في الفيتامين في اي حاجة انت نفسك فيها. شارب ستروكس يا اسطى على المس. يخرب بيت شغلانة يا جدع. شغلانة الحشيش دي متعبة. اوف. لازم ايه خد مسطر عليا جامد. الله يا زميلي. انا عندي 82 سنه. خايف من الشباب ابن المتنكه اللي بيشرب تلوكس. شربوا تلوكس وامه ماشيه من غير لباس. ابن 30 وعدتك يا حيل انا اكسر وعدي يا حيل. اعبر دربك مثل الضيف. لا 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 لا. جيت اوفي وعودي وجيت لفك بزنودي وجيت زفك عورودي يا غزالة. يا خواف الزمان يروح
ثم تنهد وقال: اي حد مش عاجبه الكلام بتاعي يشرب من اي خرارة.